السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم أحبابي؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض أكلة خفيفة من غير لا لحمة ولا فراخ ولا الكلام ده خالص. تعتبر نباتية أو صيامي اللي انتوا عايزينه. إن شاء الله هنعمل مع بعض الفاصوليا البيضة. معايا هنا نص كيلو فاصوليا مسلوقة، مش سلقة كاملة، نص سلقة. ومعايا بصلايه كبيره مبشور مقطعه. ومعايا لتر طماطم، وانا حاطه التوابل على الطماطم. زي ما هنجيب حله، هنحط حله على البوتاجاز ونحط فيها الماده الدهنيه بقى على حسب ما انت عايزه زيت، عايزه سمنه، زي ما انت عايزه. انا معايا هنا معلقتين كبار زيت. بسم الله ما شاء الله، بسم الله بسم الله، اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اول ما الزيت يسخن هننزل بصل مقطعينه مكعبات صغيره. عفوا. الزيت اهو ابتدى يسخن، هنزل بقى بالبصل. انا مش عايزه البصله تحمر قوي مني، انا عايزاها يا دوبك بس تدبل، تدي يا دوبك لون اصفر كده خفيف. ان شاء الله تجربوا الطريقه دي تعجبكم باذن الله. ما تنسوناش من اللايك والشير والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم من قناتي كل جديد، فضلا وليس امرا احبابي. زي ما حضراتكم شايفين كده نزلنا بالبصله. هنقلبها بقى لغايه اما تبتدي تاخد لون، او بس ما نلاقيها كده بقت شفافه او مديه على الصفار البسيط ده، هننزل بالطماطم، بعصير الطماطم. عصير الطماطم عليه فلفل اسود، 7 بهارات، 3 فصوص توم، اللهم صل على النبي. بس وهنحط الملح ومكعب ماجي. هنحط الملح بعد ما الخضار بيستوي. خلاص البصلة ده اللون اللي انا عايزاه، هنزل بالطماطم. نزلنا بالطماطم خلاص. الملح انا بحط الملح بعد ما الخضار يستوي، مش بحطه قبل ما الخضار يستوي. اذا كان في لحمه ما فيهوش لحمه بحطه بعد ما الخضار يستوي. انا القوطه حمرا كده عشان انا ببشر مع القوطه بنجر. ما تخافيش، مش هيديله طعم ولا هيبان في الطعم اساسا. كده الصلصه اتسبكت اهي، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. الصلصه اتسبكت، هنزل بالفاصوليا وهخليها تستوي تكمل بقيه سواها في الصلصه، يعني غلوتين 3 كده وهقفل عليها. زي ما حضراتكم شايفين. بسم الله. على ما هي تستوي والرز يستوي ان شاء الله هعمل معاكم بتنجان المخلل وقوطه مخلله. ده بتنجان عروس، بنجيبه نغسله ونشيل القمع بتاعه من فوق ونخرمه من النص، وبنحطه انا بعمله بحبه مقلي، مش بحبه مسلوق. في اللي بيحبه مسلوق، كل واحد على حسب ذوقيته. ومعايا الدقه بتاعته. الدقة عبارة عن توم، كمون، كزبرة ناشفة، وفلفل حامي أو بارد على حسب ما تحبي، وخل، والليمون. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. بسم الله ما شاء الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. يلا بقى نسبح مع بعض كده ونصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. أنا هحشي معاكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أكلة اقتصادية ما فيهاش أي حاجة. يعني نص كيلو الفاصوليا البيضة، على حسب طبعا أفراد أسرتك. نص كيلو الفاصوليا البيضة بكام؟ هو كيلو ب38. يعني هيبقى كيلو النص ب... احسبيها. 15 18 جنيه نص كيلو. ماشي، نص كيلو ب18 جنيه. وهتجيبي نص كيلو، كيلو طماطم ب5. يعني أكلة اقتصادية في حدود 35 جنيه 40 جنيه إن شاء الله. آه تنفع نباتي للنباتيين اللي ما بياكلوش أي لحوم ولا سمن نباتي أو حيواني. هتستخدم فيها الزيت النباتي عادي زي ما حضراتكم شايفين كده. بسم الله ما شاء الله.
البتنجان عسل وقلبه ابيض من جوه زي الفل. اللي هي البتنجانية مش السمرة، البتنجانية المبامبة، البتنجان اللي هو اللي بيبقى لونه بامبا كده ده، او بني فاتح نبيتي فاتح زي ما حضراتكم شايفين. هو في الوقت ده انا علقت على الفاصوليا وعلى رز بشعرية. طبعا احنا عملنا الرز بشعرية قبل كده مع بعض. وبناتنا الحلوين اللي لسه من سنة اولى جواز، ان شاء الله اكلة سهلة بالنسبة لهم، مش هيقفوا كتير في المطبخ وهتخلص معاهم بسرعة. يعني الفاصوليا انا ساعات بجيب كيلو الفاصوليا، بروح منقياه ونقعاه قبليها ب24 ساعة، اقل حاجة 6 ساعات، عشان كل الغازات السامة اللي فيها تطلع. وادلق المية واغيرها تاني واعلق عليها على البوتاجاز، يغلي تسلق نص سلقة، واروح شطفاه بالمية حلو، المية الجارية من الحنفية. وبعد ما يبرد اروح مكيساه او حطاه في العلب اللي هي بتاعت اللي بيتفرز فيها الحاجة، واشيلها في الفريزر. وقت ما عاوز اروح مطلعه يا دوبك ما بيفكش كمان ساعات، ما بخليهوش يفك، اروح حطاه على الصلصة على طول. كده احنا خلصنا البتنجان والقوطة كمان. الليمونة دي انا هعصرها على وش البتنجان والليمون في الاخر اهو. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. الاكل خلص ما اخدش اي وقت. الفاصوليا استوت، وادي الرز بشعرية مفلفل وجميل، وادي البتنجان. يا رب تجربوها وتعجبكم، وبألف هنا ان شاء الله. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.